Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه في الحلقات اللي فاتت كنا بنتكلم عن support in living organisms. النهارده هنتكلم عن movement in living organisms. لكن طبعا بنبدا الحلقه بالكويز بتاع كل حلقه. الكويز بياخد من حضرتك تفكير تقريبا 200 ثانيه، يعني حوالي 3 دقائق وحبه صغيره. هتركز فيهم شويه. الكويز عباره عن 15 سؤال زي ما اتعودنا. اول 10 اسئله هدي لحضرتك 10 ثواني علشان تجاوب كل سؤال من ال10 الاولى، وهتدي لروحك 1 مارك. وبعد كده الخمس اسئله الباقيه كل سؤال عليه 20 ثانيه تفكر فيه، وهتاخد 2 ماركس للاجابه الصح. نبدا كده باول سؤال عشان نكسب الوقت. اول سؤال عندنا بيقول لنا choose the correct answer. The type of joint A shown in the opposite figure is dots. بعدين بيقول لحضرتك fibrous joint, cartilaginous joint, a narrow synovial joint, a wide synovial joint. مع حضرتك 10 ثواني تبدأ تجاوب لي السؤال ده في خلال 10 ثواني. طبعا الإجابة بسيطة، إن هو narrow synovial joint. question number 2 بيقول لي in the opposite figure the structure A is dots. الفيجر اللي قدام حضرتك انت عارفها كويس. structure number A اللي بنشاور عليه ده is tibia, fibula, femur, ilium. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الانسر. طبعا كل الناس عرفت ان الانسر هي فيبيولا، لان الفيبيولا دي الاوتر سمول بون اوف شانك. question number 3 from the tissues that act as a structural support implant. وبعدين بيقول لحضرتك التشويس اللي عند حضرتك بارينكايما، كولينكايما، فلويم، ليجنين. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. خلص الوقت بتاعنا. طبعا كل الناس قالت انها كولينكايما تيشو. لو غلطت وقلت ليجنين ما تنفعش، لان احنا بنتكلم عن تيشو. السؤال اللي بعده question 4 بيقول لي the big bone of shank is dots. وبعدين بيقول لك radius, fibula, tibia, ulna. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي رايت انسر. طبعا الإجابة الصح قدام حضراتكم هي tibia، لأن الشانك consists of inner big bone called tibia and the outer smaller one called fibula. question number 5 بيقول لي joints found between the vertebra of the vertebral column dots. وبعدين بيقول لك اللي عند حضرتك don't allow movement of bones. number B allow a very limited movement. number C allow a limited movement. number D allow a wide movement. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. طبعا الإجابة الوحيدة اللي صح allow a very limited movement joint، لأن الجوينتس دي اسمها cartilaginous joints، والcartilaginous joints most of them allow a very limited movement. question number 6 بيقول لحضرتك the structure that connect the femur with the fibula is dots. choice اللي مع حضرتك anterior cruciate ligament. number B posterior cruciate ligament. number C medial collateral ligament. number D lateral collateral ligament. ومع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. خلي بالك احنا بنتكلم عن فيمر وفيبيولا وركز كويس.
خلصت ال10 ثواني. شوف انت قلت ايه واحنا هنقول ايه. الانسر عندنا lateral collateral ligament. lateral collateral عشان احنا قلنا ان الفيبيولا دي الاوتر سمولر بون اللي هي بتعمل بيجي الليجامنت ده اللي بيعمل كونكشن بينها وبين اللور بارت اوف ذا فيمر. question number 7 بيقول لنا cartilage get food and oxygen from the bone cells by dots. diffusion, active transport, selective permeability, osmosis. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. طبعا معروف ان هنا الفود موفمنت فروم هاي كونسنتريتد موديوم تو لور 1 ده باي ديفيوجن. طبعا فود اند اوكسجين يبقى الرايت انسر على طول، ما تنفعش غير ديفيوجن. question number 8 the structure that form the bronchioli or the bronchioles of lungs is dots. cartilage, bone, ligaments, tendons. حضرتك برضو 10 ثواني تقول الرايت انسر. خلص الوقت بتاعنا. طبعا انت عارف التراكية والبرونكاي دول بيبقوا supported by cartilaginous rings. question number 9 بيقول لنا in the opposite figure the structure A made of dots tissue. ركز كده على structure A ده انت عارفه كويس وكتبته كتير. epithelial tissue, muscular tissue, bony tissue, connective tissue. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. طبعا حضرتك عارف ان نمبر ايه ده كارتليج، وعارف ان الكارتليج والبون والتندون والليجامنت كل دي كونكتيف تيشو اصلا، وبالتالي الرايت انسر ما تنفعش غير كونكتيف تيشو. question 10 the fibrous connective tissue that formed of separated bundles are dots. cartilage, joints, ligaments, tendons. ومع حضرتك 10 seconds for the right answer. خلص الوقت بتاعنا. طبعا الفايبرس كونكتيف تيشو ذات فورمد اوف سيباريتد باندلز از ligaments. وحضرتك عارف ان ligaments دي connect bones with each other. طيب يبقى انت كده جاوبت 10 اسئله عليهم 10 درجات. شوف انت خدت كام درجه من 10، وبعدين كمل معانا في 5 اسئله كل سؤال عليه درجتين بس، هيبقى مع حضرتك 20 ثانيه عشان محتاج منك وقت شويه زياده. تقول لي الرايت انسر. لو جاوبت صح تبقى تاخد 2 ماركس، جاوبت غلط تشيل 2 ماركس على طول. question number 11 قدام حضرتك بيقول لك mention the site and the function for the cartilages. عايز حضرتك site and function of the cartilage، ومع حضرتك 20 ثانيه تقول لي الرايت انسر. في الإجابة اللي أنت قلتها بقى الإجابة تبقى إيه؟ طبعا site of cartilage located usually at the tips of the bones, especially at the joints, and between the vertebra of the vertebral column. That's the site of the cartilage. But the function, the cartilage protect the bone against the corrosion due to its continuous friction. لو حضرتك قلت الإجابة دي كاملة زي ما احنا قلناها كده تاخد 2 ماركس. نقصت حاجة هنا نقصت حاجة هنا تبقى 1 مارك بس. وخلي عندك ضمير بقى شويه ودي درجات حسب الاجابات بقى. السؤال اللي بعده بقى بيقول لي mention site and the function for ligaments. عايز site of function of ligaments وبرده مع حضرتك 20 seconds. خلص وقت حضرتك وبص معانا right answer. The site of ligaments they are fixed to bones of the joints.
قلت لي connect to bonds with each other or connect the bonds with each other. okay. The function two functions. The first, they link bonds with each other at the joints. Number two, determine the movement or determine the same the movement of the joint in different directions. طيب يبقى دول الفانكشن والسايت بتاعت الليجامنتس وتاخد 2 ماركس لما تقولها صح. شوف question 13 بيقول لي mention site and the function of Achilles tendon. مع حضرتك 20 minutes for site and the function of Achilles tendon. 20 seconds, sorry, it's not minutes. خلصوا ال 20 ثانية. نشوف الانسر بتاعنا بيقول لنا ايه. السايت طبعا it connects the gastrocnemius muscle with the heel bone. ملهاش سايت تاني الحقيقة، ما ينفعش حاجة تانية. وبعدين ما تقوليش حتى من ماسل وزبون وتسيبها، لان انا حددنا التندون اسمه ايه بقى تحدد لي الماسل والبون. الفانكشن بتاعته allow the movement of the gastrocnemius muscle during contraction and relaxation. ده question 13. نشوف question 14. question 14 برضه mention site and the function of the cruciate ligaments. اسمه cruciate ligaments. معاك 20 ثانية وتقول لي الكروشيت ligaments ده فين as a site and the function. خلصت ال 20 ثانية. طبعا كل الناس حتى اللي بتتابع كورة تعرف الكروشيت ليجامنت ده كويس. The site in the knee joint. The function, it links bones with each other at the knee joint. Number two, determine the movement of the knee joint in one direction. يبقى ده السايت and the function of cruciate ligament. آخر سؤال في الكويز بتاع النهارده برضه mention site and the function of the gastrocnemius muscle. مع حضرتك 20 ثانية تقول لي الانسر. خلص الوقت بتاعنا. نشوف السايت and the function of the gastrocnemius muscle. طبعا سايت bind lower leg at knee. ده السايت of gastrocnemius muscle. The second part which is the function of the gastrocnemius muscle, it had the ability to contract and relax to move the foot. يبقى ادي سايت وفانكشن دي برضو عليها 2 ماركس. حضرتك في اخر الوقت بتاع الكويز حضرتك هتشوف انت جاوبت قد ايه اجابه صح وقد ايه اجابه غلط. مش مهم كتير الدرجه اللي حضرتك جبتها، لكن مهم ايه الاجزاء اللي احنا غلطنا فيها، ايه الجزئيه اللي انا ما جاوبتهاش اجابه كامله ودقيقه وصح. الحلقه بتاعت النهارده هتتكلم عن موفمنت ان ليفينج اورجانيزمز. طبعا الموفمنت ان ليفينج اورجانيزمز دي حاجه لذيذه ما فيهاش حاجه. هنتكلم عن ان جنرال موفمنت اوف ليفينج اورجانيزم. قلنا كلمتين صغيرين عنها في نهايه الحلقه اللي فاتت، لكن هنكمل النهارده التايبس اوف موفمنت ان ليفينج اورجانيزمز. لما اجي اشوف موفمنت ان ليفينج اورجانيزمز هلاقي 3 main types of movement in living organisms. The first, the continuous movement, cytoplasm inside the living cell to keep it alive. The local movement or positional movement, the movement in the same location at the peristalsis in the alimentary canals, the leaves of the insectivorous plants, any movement of at the same position. Number 3, movement from place to another one, as that in animals which move searching for food, protection, and to carry out sexual reproduction. This is the 3 main types of movement in living organisms. طب نبدأ نتكلم كده بالتفصيل شوية عن اللوكال movement or the positional movement. That is the bolus pass through the esophagus. This movement is called the peristalsis. يبقى peristalsis هنا act as a kind of movement called local or positional movement. As the movement of the peristalsis in the alimentary canal,
the movement of leaves of the insectivorous plants. يبقى الحركة في نفس المكان ده اسمها local or positional movement. طب النقطة التانية أو second type of the movement كان movement from place to another one. The animal move from place to another one, searching for food, protection or hide from the enemies, to carry out sexual reproduction. يبقى دول ال 3 aims or targets for the animal to move from place to another one. لكن في عندنا كمان حاجة اسمها طبعا ال continuous movement، هنعمل معاها نعمل comparison بينها وبين positional movement كده ونربط الاتنين مع بعضهم. طبعا continuous movement the cytoplasm inside any living cell move to keep it alive. مش هتفضل حية طالما السيتوبلازم لسه يعني طالما السيتوبلازم بيتحرك هي حية، لو وقف السيتوبلازم يبقى السيل دي ماتت. The positional movement as the movement of the peristalsis in the alimentary canal or the movement of leaves in the insectivorous plants. نبدأ بقى الموفمنت in plants. عند البلانت عندنا 4 types of movements. The first is the touch movement, the second sleep movement, the third is the haptotropism, number E, or the fourth one is the cytoplasmic streaming. نبدأ كده بأول نوع من الموفمنت in plant اسمها touch movement. طب ايه التاتش موفمنت دي؟ حضرتك هتلاحظ ان if the leaves of the some plants as a mimosa plant if the leaf is touched the leaf drop and appear as a wilting plant. The leaf has wilted followed by the dropping of the petioles in the mimosa plant if it's touched. هنجيبها بالتفصيل شوية أكتر لما نلمس الورقة أو البيتيول أو الليفلتس بتاعت الميموسا هنشوف هيجرى لها إيه. لكن كمان عندنا sleep movement or sleeping movement. The leaves hang. شوف شكل أدي شكل الورقة بتاعت الميموسا وأدي شكل الورقة دي طبعا during lightness ودي during darkness. هتلاقي إنها في during darkness هنا حصل لها hang downwards and fold their upper surface during the darkness. That takes place in mimosa plant and leguminous plant and the leaves are open during the light. طب الميموسا بلانت دي لو حصل لها touch if it touched بص كده ايه اللي بيجرى؟ ادي الليفز اوف ميموسا بلانت لما تلمس هيجرى لها ايه؟ هتلاقي ان الليفز دي drops and each affect the following one and the second relax the third one and the fourth one and also the leaves appear as a wilt leaflets. يبقى هنا البلانت ده لما بنلمسه بيحصل انه الليفز بتاعته بتقرب من بعضها قوي وبسرعة بالشكل اللي انت شايفه دلوقتي ده. تبص تلاقي الورق قرب من بعضه قوي، ده معناه ان هي بتتحرك وكمان بتحس برضو يعني بتحس بالتاتش وبتتحرك. وانت خدت الميكانيزم بتاع الكلام ده الحلقة السنة اللي فاتت في البايو. طيب لما نيجي نشوف البولينج موفمنت بنسميها ثيجموتروبيزم وبنسميها هابتروتروبيزم وبنسميها ستيروتروبيزم. في البي بلانت هنعمل ان الموفمنت ده باي تندرل. The tendril twin around the support during the accumulation of oxygen at the side away from the support. It grows faster than the side that near the support, so the tendril twin. باختصار لو البلانت ده ما بيبقاش عنده sufficient structural support to grow vertically. So the stem produce a tendril. The tendril move in air searching for a support. If the tendril approaches the support, the tendril twin around the support. So the length of the tendril decrease that allow the tendril to pull the plant to grow vertically besides the support. يبقى الفكرة ان انا عندي plant ما عندوش structural support كفاية، لسه ما عملش structural support، وبالتالي بيبقى عنده التندرل اللي بنقول عليها climbing plants دي بتعمل تندرل ده بيتحرك بيعمل move around in air searching for support. If it touches the support it twin around the support. طب ازاي التندرل ده يلمس السبورت؟ that due to the action of the oxygen. The oxygen move from the side that approaches the support at the side away from the support. Allow the side away from the support to grow faster than that facing the support.
so the tendril twin around the support. لو التندرل ده بالطول ده، طب الجزء ده هيلف على السبورت كده، يبقى معنى كده ان اللينس ده هيقل فيعمل pulling the plant to grow vertically beside the support. نشوف الحكايه دي في فيديو كده. نشوف الفيديو ده بيورينا شكل التندرل وهو بيتحرك ازاي. ادي التندرل اهو move in air searching for a support. يفضل يدور كده يتحرك في الهواء باستمرار لغايه ما يلاقي سبورت. لو لقى سبورت يلاقي ان التندرل ده approach the support and twin around the support. اهو يجي يتحرك هيلاقي السبورت اللي قدامك ده اهو ابتدى يلف حوالين السبورت اهو twin around the support and pull the plant to grow vertically beside the support. طول التندرل ده بيقل بيشد البلانت عشان يكبر كده vertically to grow vertically beside the support. الحقيقه فكره التندرل ده ان البلانت ده محتاج ان هو يبقى عنده سبورت يعمل له pulling to grow vertical or at the vertical position. طب لو التندرل ده doesn't find a support, the tendril will die and the plant produce another tendril. يعني جيب التندرل ده قطعه هتبص تلاقي البلانت يطلع تندرل تاني يدور مكان تاني علشان يلاقي سبورت. ولو التندرل ده ملاش سبورت التندرل ده بينشف وخلاص مش هيتحرك تاني، يدور يعمل سبورت تاني في اتجاهات تانية لغايه ما يلاقي سبورت عشان يعمل جرو فيرتيكالي بيسايد ذا سبورت. ده نوع من الموفمنت باي تندرل. لكن كمان عندنا موفمنت باي بولينج رودز. قدام حضرتك البالبس كورمس. The bulbs and the corms containing pulling roots. The roots move around the soil particles and they contract, so it pulls the plant downwards to keep the plant at a suitable distance to the soil to overcome the action of the wind. هتلاحظ حضرتك ان الراجل لما يجي يزرع الاونيون مثلا بيجيب السيدز اوف اونيون كده ويعمل لها سبريدنج كده اون ذا سويل سيرفيس. طب لما نرمي السيدز دي هيحصل جيرمينيشن اوف ذا سيدز وتبدا تديني البوليوميول راديكال او تديني نبته صغيره. طب البصله دي هتكبر، لو هي على سطح السويل هتقع، هيجي الهواء يوقعها. يبقى انا محتاج كل ما تكبر اشدها تحت، كل ما تكبر اشدها تحت. طب اشدها تحت بايه؟ بالبولينج روتس. برضو البولينج روتس دي تعمل twin around the soil particles so the length of the root decrease so that pulls the plant to move downwards. كأن الصوابع دي هي البولينج روتس وهتلف حوالين السويل بارتكلز، يبقى اللينس بتاع الصباع ده هيقل فيشد البلانت لتحت. طب ولما يعمل pulling the plant downward that keeps the plant at a suitable distance to overcome the action of the wind. يبقى بدل ما هي لو جبت اي بصله حطيتها على سطح الهواء التربه كده هيجي الهواء يوقعها. طب لا، ده احنا عايزين نشدها وكل ما تكبر عايزه سبورت اكبر، عايزه تتشد تحت اكتر تحت اكتر وهكذا. يبقى مهم قوي قوي ان في بولينج روتس للبالبس والكورمس والكولكيسيانس وحاجات كتير. طيب لما اجي اعمل كومباريزون كده بين بولينج موفمنت ان بي بلانت اند بولينج موفمنت ان بالبس، هنشوف الفرق بقى. بص على الفروق اللي قدامنا. عندي الموفمنت ان بي بلانت that need a support but pulling movement in pulps that takes place it doesn't need the support but takes place by pulling roots. لكن اللي كانت needs the support that move by tendril. عندي pulling movement in pea plant the tendril move in the air but in the pulling movement in pulps roots move in the soil. يبقى ده مش هيتحرك في الهواء، ده هيتحرك في السويل، لكن التندرل في الهواء. The movement direction is upward، يبقى ده بيشد الحاجة لفوق، لكن ال down movement direction that takes place in the by using the pulling roots. The importance of the movement or pulling movement in pea plant, it supports the stem to grow vertically until the plant stem approach the support and grow vertically. But as the case or in the case of the pulling movement in pulps, the importance of the pulling roots that keeps the stem as a suitable distance to protect the plant against the action of the wind. يبقى مهم قوي ان انا اخد بالي ان البولينج موفمنت ان بي بلانت محتاج سبورت، هنا لا. اللي محتاج سبورت يبقى باي تندريل، هنا باي بولينج روتس. التندريل موف ان اير لكن الروتس موف ان ذا سويل. يبقى الدايركشن اوف تندريل upwards but the direction of the movement in the case of the
pulling roots downwards. وبعدين نقول ال importance of tendril or importance of movement by tendril that to support the plant to grow vertically until the plant approaches support and grow vertically. But in the case of the pulling movement by roots, that to keep the plant at a suitable distance to overcome the action of the wind. يبقى احنا اتكلمنا كده عن الموفمنت in plant. طب لما يقول لحضرتك give one function for the tendril، اللي قدام حضرتك ده التندرل اللي كان فيه support هنا والتندرل twin around the support. يبقى the tendril support the stem to grow vertically until the plant stem approach the support and grow vertically. يبقى ناخد بالنا دي الفانكشن بتاع التندرل. طيب نيجي نشوف ال other or the fourth kind of the movement in plant, which is called the cytoplasmic streaming. The cytoplasm of the living cells rotate continuously for the transportation inside the cell. The cytoplasm carry chloroplast and rotate in one direction in the Elodea plant. الحقيقة لما بنجيب الإيلوديا بلانت، الحقيقة الإيلوديا بلانت ده submerged aquatic plant، يعني بلانت بيعيش تحت الماء. يبقى أنا لو جبت البلانت ده وعملت transverse section of the plant tissue and examine the plant tissue under the microscope, the cytoplasm and the cell is still alive. So we can observe the movement of the chloroplast inside the cytoplasm. The chloroplast has no any movable organ, but the chloroplast carried on the cytoplasm which move inside the cell, which is called the cytoplasmic streaming. يبقى السيتوبلازم ده الكلوروبلاست دي اللي بتعمل فوتوسينث، بتعمل فود. يبقى لازم الاقي حاجه توزع لي الفود على كل الاورجانيلز بتاعه السيل. يبقى السيتوبلازم كل الاورجانيلز بيدور جوه السيل باستمرار في حركه مستمره. continuous movement ده مهم علشان يعمل لي transportation of food and oxygen to all the organelles inside the cell. طب احنا حد شاف السيتوبلازميك ستريمنج ده بيحصل ازاي؟ نبص مع بعضنا كده نشوف السيتوبلازميك ستريمنج ده بيحصل ازاي. دي الليف بتاعت الإيلوديا بلانت، وادي السيتوبلازم that move carrying the chloroplast inside the cell. يبقى اللي قدام حضرتك ده سيتوبلازم بيتحرك، كلوروبلاست بتتحرك باستمرار. اللي احنا بنشوفه قدامنا ده اسمه سيتوبلازميك ستريمنج. سيتوبلازميك ستريمنج ده for the transportation of food and oxygen inside the cell. يبقى بيفضل السيتوبلازم بيتحرك هنا وشايل معاه الكلوروبلاست اللي انت شايفها قدامك ده علشان يوزع لي الفود inside the cell. الكلوروبلاست مالهاش موفابل اورجان، لكن اللي بيتحرك هو الايه؟ السيتوبلازم موف كارينج ذا كلوروبلاست. مش سهل نعمل دي باي بلانت، لان البلانت مش هيفضل عايش طول وقت الاكزامينيشن. لكن الايلوديا بلانت واحنا عاملين سيكشن وموجود على كفر تحت كفر وعليه ووتر، يبقى هيفضل شويه عايش نقدر نشوفه بعينينا عادي. طيب نيجي بقى نشوف الموفمنت ان مان، وده جزء برضو مهم ومحتاج من حضرتك ان انت تذاكره كويس. Movement in human beings depends on the presence of three systems. The first is the skeletal system that to support the limbs. The second is the muscular system for the contraction and relaxation to move the limbs. Number three, the nervous system give the orders to control the muscle movement. That's three systems that needed for the movement in the human beings. السيستم اللي اسمه muscular system ده دوره ايه؟ muscular system ده group of body muscles by which different parts of the body can move. يبقى ما فيش حته بتتحرك في جسمنا من غير ما يبقى فيها muscles، يبقى نقول عليها muscular system او muscular tissue. اليونت structure of the muscular system is the muscle. وخلي بالك قلنا the unit structure of the muscular system عشان الكلام ده هيبقى ليه ديتيلز في حاجات تانية. The muscular system consists of muscular tissue have the ability to contract and relax causing motion. The muscles usually known as the flesh. The number of the muscles in the man is 620 muscles. What about the function of the muscles?
movement and transportation from one place to another one, movement of the blood inside the body, maintain the body position. الحقيقة علشان نقدر نحرك أي جزء في جسمنا، عشان حضرتك تقدر تحرك صباعك بس، أنت محتاج 3 systems. عشان أعمل كده بس أنا محتاج 3 systems. محتاج skeletal system علشان يعمل لي joints or movable parts between 2 joints. يبقى أنا محتاج joint مفصل عشان يتحرك. لو جبت باب حطيته في مكانه وثبته ومفيش مفصلات مش هيتحرك. يبقى انا محتاج مفاصل تحرك الاجزاء دي. يبقى معنى كده ان انا محتاج عشان احرك صباعي ده بس انا محتاج لازم يكون في ماسكولار، لازم يبقى في سكيلتال سيستم. وعلشان يتحرك اصلا الجوينت دون انا ما عنديش تيشو بتتحرك غير الماسكولار تيشو. يبقى الماسكولار تيشو دي ده تيشو that have the ability to contract and relax causing motion. يبقى لازم يبقى في ماسل هنا كونتراكشن وماسل هنا تعمل ريلاكسيشن علشان يقدر يتحرك. عشان تيجي تحرك حضرتك ايدك كده اهو يبقى حضرتك محتاج بايسبس هنا تعمل كونتراكشن وترايسبس هنا تعمل ريلاكسيشن عشان تقدر تحرك. يبقى انا محتاج ماسلز لازم. طب لو انا جبت النيرف اللي رايح للبايسبس والترايسبس دي عملت له كات او عملت له انستيزيا او عملت له اي حصل ديس اوردر للنيرف ده، يبقى في الحاله دي ابقى انا عايز احرك ايدي وعندي سكيليتال سيستم سليم وعندي ماسكولار سيستم سليم، لكن انا ما اقدرش احركها. زي لما يجي العصب الخامس او السابع اللي في الوش هنا يجي يحصل له انفلاميشن نتيجه لاني مثلا عرضت وشي دي لهواء ساقع، كنت مسافر وفاتح الشباك والهواء جاي هنا وقت كتير ما اخدتش بالي لاسباب كتير. في الحاله دي ابص الاقي اني انا الجزء ده المنطقه او النص الوش ده انا مش بقدر بيبقى انكنترولابل، يعني ما اقدرش احركه. اجي مثلا اجي اعمل كده اهو دي تتنفخ كده لكن دي تانية ما تشتغلش. البق اللي مشدود بماسلز هنا وماسلز هنا اللي هنا بقت اوت اوف كنترول فتلاقي يتحرك بقى مايل كده شويه. تيجي تغمض عينيك العين دي هتغمض والعين دي لا خلاص بقت اوت اوف كنترول. كل السيستمز اللي موجوده الماسكولار سيستم سليمه والسكيليتال سيستم سليمه، لكن في مشكله عندنا فين؟ في النيرفس سيستم. يبقى احنا لازم الثري سيستمز دول مع بعضهم علشان يحصل موفمنت. خلي بالك احنا درسنا قبل كده النيرفس سيستم في السنه اللي فاتت بكل الديتيلز بتاعته، وبعدين درسنا السكيليتال سيستم في اول الشابتر ده وقلنا السكيلتون ده كونسيستس اوف ايه وقلنا كل الديتيلز بتاعته. وبعد كده دلوقتي بنتكلم في السيستم اللي بيحرك دول او اللي مسؤول عن الحركه في الحكايه دي اللي هو الماسكولار سيستم. اي سيستم composed of organs, so the organ of the muscular system is the muscle. يبقى وصلنا لان المسل ده هي الايه؟ هي دي الاورجن بتاع الماسكولار سيستم. طب نمسك ماسل كده نشوف دي consists of ايه؟ نلاقيها consists of a group of muscle bundles. يبقى بنمسك حزم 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 كده كل واحده اسمها muscle bundle surrounded by perimetrium. طب نمسك الباندل دي نلاقيها جروب اوف muscle fibers اللي هي الماسل سيلز. الماسل فايبر دي هنلاقيها composite of cytoplasm called sarcoplasm and membrane called the sarcolemma. طب نبص مع بعضنا كده الاستراكشر بتاعنا. The muscle consists of large number of muscle fiber. Each muscle fiber containing large number of nuclei. Each muscle fiber consists of cytoplasm that's called sarcoplasm and cell membrane called the sarcolemma. Each muscle fiber consists of from 1000 to 2000 myofibrils. That's very small fibers. بدل ما اقول عليه فايبر صغيره بنصغر الفايبر تبقى myofibril. Myofibril arranged longitudinally and parallel to the longitudinal axis of the muscle. يبقى اللي قدام حضرتك دي الماسل باندل. الماسل باندل حواليها ممبرين بنسميه بريميسيوم. اللي جوه الباندل دي الحزمه الكبيره دي مليانه ماسل او اللي قدام حضرتك ده الماسل فايبر او الماسل سيل اللي لما بنكبرها وده طبعا يبقى الكترونيك مايكروسكوب هتلاقي ان الممبرين ده الساركوليما والسيتوبلازم اللي فيها ميني نيوكلاي ديت اللي بنقول عليها ساركوبلازم. اليونتس اللي جوه ديت اللي هي المايوفايبرين.
كل واحدة من المسل فايبر consists of from 1000 to 2000 myofibrils. نجيب لحضراتكم صورة تانية بعد شوية نوري حضرتك شكل البندل بقى تبقى ازاي. ايه اللي قدام حضرتك هنا؟ الاقي فيه دارك باند alternated with light bands، يبقى في خط كده غامق وبعدين فاتح وبعدين دارك وبعدين لايت ودارك لايت. فهنا the alternation of the light bands and dark bands in the myofibril is that called the striation of the muscle. The muscle bundle is a group of muscle fibers are collected together and surrounded by a membrane called premesentery. Each muscle fiber consists of 1000 to 2000 myofibrils زي ما قلنا. Each muscle fiber or cell consists of cytoplasm called sarcoplasm and membrane called sarcolemma. نبص كده مع حضراتكم نشوف الميكانيزم of the muscle contraction. ادي الموتور نيرف اللي واصل للمسل فايبر، ولما يوصل للمسل فايبر، المسل فايبر دي تعمل الكونتراكشن، كل ما يوصل لها الامبulses كده تبدا تعمل كونتراكشن. وهنتكلم عن الميكانيزمز اوف ذا مسل كونتراكشن بعد ما نشوف الستراكشر اوف ذا مايوفايبر. The myofiber consists of alternation of dark bands and light bands that give the muscle fiber its striated appearance. خط ابيض وخط اسود، يعني فاتح او يعني دارك ولايت ودارك ولايت alternated with each other بيديني شكل striation. عشان كده بنسمي المسلز اللي عندها dark bands and light bands striated muscles. The light band is called the I band, bisected by dark line called Z line, and formed by a thin protein filaments called the actin. The dark band is called the A band, bisected by a semi-lighted area called the H zone. It's formed of another thick protein called the myosin. The distance between each successive two Z line is called sarcomere. طيب يبقى احنا عندنا المايوفايبرل دي عباره عن جروب اوف لايت باندز alternated with dark bands، يعني يبقى لايت دارك لايت دارك وهكذا. طب اللايت باندز هنعرف عنها حاجتين اتنين، انها made of thin filaments called the actin bisected by Z line. But the dark bands is made of the thick filaments called the myosin but bisected by semi-lighted H zone or semi-lighted area called the H zone. The distance between two successive Z line is called the sarcomere. يبقى الفكرة ان انا عندي منطقة لايت فيها اكتين وفيها مايوسين، ومنطقة دارك فيها مايوسين. يعني اللايت باندز هتبقى اكتين رفيع بايسكتد باي زد لاين وده اكتين، وبعدين اجي الدارك دي كلها اكتين مع مايوسين فتبقى دارك قوي. اجي في النص الاقي منطقه فيها مايوسين بس ما فيهاش اكتين، فما تبقاش دارك قوي، اسميها سيمي لايتد اريا اللي هي الاتش زون. وبعدين ارجع تاني الاقي منطقه فيها اكتين بس وما فيهاش الثيك فيلامنتس اللي اسمها مايوسين، فلاقي ان انا لو انا بشوفها تحت الميكروسكوب كده النور مش هيعدي من المايوسين الكتير. طب انا عندي صوابعي دي هفترض ان دي هي المايوسين، طب وانا هبص كده احط نور هنا هشوف الصوابع التخينه دي منوره مسلمه، والحته الفاضيه اللي هيعدي منها النور دي هي اللي قليله. اعتبر المنطقه اللي فيها مايوسين بس دي اتش زون او سيميلايتد اريا. طب لو سديت الحتت الرفيعه دي كمان بقى اكتين هنا واكتين هنا واكتين هنا، بقت دارك خالص اهي. يبقى الدارك دي فيها اكتين وفيها مايوسين. السيميلايتد اللي في النص او الاتش زون مايوسين بس، لكن اللايت باند هي اكتين بس بايسكتد باي زد لاين. شوف كده المايوفايبرل قدام حضراتكم. المنطقه اللي انا بشاور عليها دي دلوقتي اسمها اي باند وبنقول عليها لايت باند. الاي باند دي من اول الخط ده لغايه الخط ده المنطقه دي ما فيهاش غير thin filaments called actin bisected by Z line. يبقى ادي الزد لاين واللي خارج من الزد لاين دوت او عامل بايسكشن ده الاكتين فيلامنتس. طب اجي للدارك باند اللي هي من اول هنا لغايه هنا. الدارك باند دي فيها اكتين مايوسين اكتين مايوسين اكتين مايوسين، دي دارك خلاص. بس في وسطها في منطقه ما فيهاش اكتين فيها مايوسين بس، دي اسمها اتش زون او سيميلايتد اريا كولد اتش زون. طب نيجي للاي باند زي الاي باند دي اكتين بايسكتد باي زد لاين and the distance between two successive Z line is called sarcomere.
يبقى احنا عرفنا الاستراكشر بتاع المايوفايبرال عشان ده هيهمنا واحنا بنتكلم عن الميكانيزم اوف the muscle contraction. The muscle need energy during the muscle contraction and also need energy for the muscle relaxation. The muscle need energy for the muscle contraction because the muscle contraction is due to the pulling of actin filaments from both sides toward each other by transverse links extended from the myosin filaments that need ATP. الترانسفيرس لينك اللي قدام حضرتك دي اللي بشاور عليها دي جايه من الميوسين، بتعمل بولينج للاكتين فيلامنتس toward each other and toward the myosin. يبقى هنا هيحصل المسل كونتراكشن. لكن كمان المسل بتحتاج انرجي during كمان ريلاكسيشن. هيكسلي عمل لنا طبعا to move the transverse links away from the actin filaments. هيكسلي make a theory that's called the Hexley theory or sliding theory. The theory explain the contraction of the muscles according to the structure of the myofibrils that appear under the microscope. Hexley concluded that the protein filaments slide over each other due to the presence of transverse links extended from the myosin filaments and attached to the actin filaments. In the presence of the calcium ions and the ATP, transverse links act as the hooks that pull the actin filaments from both sides toward each other, leading to the muscle contraction. يبقى المسل contraction اللي حصل ده حصل ان في transverse links extended from the myosin وراحت للاكتين فيلامنتس، كأن جسمي ده هو الميوسين بيطلع الترانسفيرس لينكس اللي هي اي دي دي ان ذا فورم اوف هوك واي دي دي ان ذا فورم اوف هوك. الهوك دي هيمسك في الاكتين هنا وهيمسك في الاكتين هنا، محتاج انرجي عشان يعمل اتاتش تو ذا اكتين اند بولينج ذا اكتين تورد ايتش اذر اند تورد ذا مايوسين. يبقى انا جبت الاكتين اللي هنا والاكتين اللي هنا قربتهم ناحيه بعضهم. خلي بالك كده المنطقه اللي بنقول عليها الدارك باند او الاي باند مش هتتغير، لكن المنطقه السيميلايتد اريا هي اللي ايه اللي هتقل كل ما بيحصل الايه الكونتراكشن. يبقى انا الترانسفيرس لينكس ديت extended from the myosin and attached to the actin filaments and pull the actin filaments toward each other. طب انا شديتها الاكتين فيلامنتس كده جبتهم كده على الاخر عشان تعمل كونتراكشن. طب انا عايز ارجع ده عشان اسيب الاكتين فيلامنتس دي، يبقى انا محتاج كمان ATP during relaxation to allow the transverse links to move away from the actin filaments. So the actin filaments can move at the positions that allow the myofibril to relax. يبقى مهم قوي ان انا اعرف ان انا عندي اكتين وعندي مايوسين، واعرف ان في دارك باند اسمها اي باند. الاي باند لو المنطقه دي الاي باند يبقى دي كلها مايوسين، بس في منطقه اكتين ومايوسين بس في منطقه فيها مايوسين بس. طب اللي على الجنبين بقى يبقى هنا في لايت باند وفي لايت باند، والاثنين اكتين فيلامنتس بايسكتد باي زد لاين. لما يجي يحصل كونتراكشن لازم يحصل ان في يحصل formation of transverse links in the form of hooks that extend from the myosin. كأن في شباك بضرفتين وانت بتمسك الضرفه دي والضرفه دي بتقربهم من بعضهم كده عشان تقفل. اهو انا بجيب الاكتين من هنا والاكتين من هنا بحركهم ناحيه الميوسين by using the transverse links in the form of hooks. بصوا قدام حضراتكم كده دي ايمجز كان عملها هيكسلي علشان يشوف سلايدنج ثيوري. الايمج دي عمل comparing between two images of the myofibril, one of them during a contraction and the other during relaxation. تلاحظ ان هنا ادي الاكتين فيلامنتس من الجنب ده والجنب ده بيتحركوا بيدخلوا جوه المايوسين ناحيه بعضهم. تلاحظ ان الاتش زون اللي كانت كبيره بتفضل تقل في الكونتراكشن، وبعد كده لما يجي يحصل ريلاكسيشن ترجع الاكتين فيلامنتس تاني فتزيد منطقه الاتش زون. طيب يبقى لما يحصل كونتراكشن نلاقي اللايت باند بتقل، نلاقي الاتش زون بتقل، الدارك باندز بتفضل زي ما هي، والعكس طبعا في الريلاكسيشن. طيب نيجي نشوف المصل علشان تعمل كونتراكشن احنا قلنا محتاجين نيرفس سيستم معانا، فده خلينا ناخد بالنا ان في حاجه اسمها موتور يونت. It is the unit function of the skeletal system.
خلي بالك دي unit function of skeletal system. لو غيرت كلمة unit function وخليتها unit structure تبقى muscle، لكن unit function of the skeletal system is the motor unit. Because the muscle contraction is the sum of all motor units forming the muscle. Each motor unit consists of a group of muscle fibers and a nerve fiber supplies them. When the nerve fiber enter the muscle, it divides into large number of the branches which supply a group of muscle fibers from 5 to 100 branches. يبقى الفكرة ان احنا عندنا كل جروب of muscle fibers بتبقى محتاجة موتور نيرف. الموتور نيرف دون بيبدأ يتفرع من 5 ل 100 علشان يغطي لي المسل فايبرز حسب المسل دي، وبعدين توصل لها النيرف امبولسز علشان تبدأ تعمل كونتراكشن. The site of the connection between the terminal arborization of the motor nerve and the muscle end plate is called the neuromuscular junction. يبقى neuromuscular junction ده الكونكشن اللي بين الترمينيشن او التيرمينال بارت او التيرمينال arborization of the motor fiber مع المسل end plate اللي هي دي المسل. يبقى لما اجي اقول لك what's meant by the neuromuscular junction, it is a point of connection between terminal branch of the nerve fiber and the motor end plate of the muscle fiber. طب ازاي بقى بيحصل المسل كونتراكشن؟ عشان يحصل مسل كونتراكشن لازم يجي الاسيتايل كولين يعمل passing through the synaptic cleft to reach the post-synaptic membrane which is the muscle end plate. طب لما يوصل كده يحصل انه يعمل change the permeability of the membrane of the muscle fibers that allows the sodium ions to move from outside to inside. خلي بالك قدام حضرتك كده ادي الاسيتايل كولين. الاسيتايل كولين ده هيعدي في الكليفت اهو. نبص كده ادي المسل ادي الاسيتايل كولين. الاسيتايل كولين ده is the only stimulus of the muscle to contract. هيعمل passing through the cleft عشان يوصل للريسبتور هنا. لما يوصل الريسبتور الاسيتايل كولين ده هيخلي الجيت اللي هنا بين الاتنين دول تتفتح، فتيجي الصوديوم ايونز موف فروم اوتسايد تو انسايد. شوف بص اهو الصوديوم ايونز دخلت اهي، والصوديوم ايونز دي لما تدخل تغير لي الستيت بتاعه المسل من بولاريزيشن يخليها دي بولاريزيشن سو ذا مسل كونتراكت. يبقى عندي هنا الاسيتايل كولين لما جه هنا ابتدى هو الستيمولس، خلى البرميابيليتي اوف ذا ممبرين تشينج تو allow the sodium ions to move from outside to inside. That changes the state of polarization into depolarization. Depolarization means the muscle contract. يبقى المسل هنا هتعمل contraction. طب عايزين المسل تعمل ريلاكسيشن تاني، يعني رجع الحكايه دي تاني. يبقى انا محتاج اجيب انزيم هنا اسمه كولينستريز انزيم، هيكسر لي الاسيتايل كولين ده انتو كولين اند اسيتيت افتر بيرفورمينج اتس فانكشن. ولما يعمل لي بريك داون ذا اسيتايل كولين انتو كولين اند اسيتيت اهو، شوف كسره بقى كولين واسيتيت، هترجع بقى الحكايه تاني. الحكايه هنا هتبقى اسمها ريبولاريزيشن، وبالتالي يبقى المسل هنا تبدا تعمل ريلاكسيشن مرة تانية. كأن عندنا المسل بتاعتنا اهي مش ممكن هتعمل كونتراكشن ابدا الا لما يجي لها اسيتايل كولين. طب الاسيتايل كولين ده بيجي منين؟ ده بيجي من النيرف تيشو، النيرف امبولس اللي كانت ماشيه من النيرف سيستم ان ذا فورم اوف بولاريزيشن ديبولاريزيشن ريبولاريزيشن. اول ما توصل للسينابس هنا هيبدا يعمل الفيسكلز that containing the neurochemical transmitters acetylcholine that discharge its contents due to the rupture that takes place due to the presence of calcium pump which push calcium ions on the vesicles. كأن الفيسكل ده البالونة زي الفقاعات الصابون اللي بيلعبوا بيها الأطفال دي بتطير كده في الهواء. طب سي إن أنا جيت لمستها هتفرقع، طب واللي جواها هيخرج. الفيسكلز دي فيها اسيتايل كولين. أول ما تيجي عند الريسبتور تيجي الكالسيوم بامب وتعمل push calcium ions on the vesicles causing its rupture and discharge its contents through the cleft to reach the postsynaptic membrane. طب ولما توصل للمصل اهي وصلت للمصل اللي يجرى
The permeability of the membrane of the muscle change that allows the sodium ions to move from outside to inside. خلي بالك الصوديوم ايونز دي بوزيتيف ايونز، كانت موجوده بره عامله بوزيتيف تشارج بره ونيجاتيف جوه. الستيت بتاع الاوتر ممبرين is positive and the inner is negative is called polarization, means the muscle at the relaxation state. When the sodium ions move from outside to inside, that will change the state of polarization into depolarization, means the inner membrane will be positive and the outer will be negative, that leads to the muscle contract. the muscle to contract. طب يبقى المسل عملت contraction. علشان تعمل ريلاكسيشن محتاج اشيل الاسيتايل كولين اللي عمل لي الحكايه دي كلها. في انزيم موجود اسمه كولينستريز انزيم that break down the acetylcholine into choline and acetate after performing its function. ايه performing its function دي؟ ما هو الفانكشن بتاعته انه يوصل يغير البرميابيليتي، يخلي الصوديوم move from outside to inside, changes the polarization into depolarization، يبقى المسل contract. طب عايز اشيله يبقى يجي الكولينستريز انزيم break down the acetylcholine into choline and the acetate after performing its function to the muscle relax. يبقى ترجع المسل لايه؟ لحاله الريلاكسيشن تاني. طب انا عايز اعمل ايدي كده، لازم افكر، ولما افكر النيرفس سيستم يبعت موتور امبالسز للمسل. لما يبعت الموتور امبالسز دي بتبقى في شكل acetylcholine inside the vesicles. تيجي الكالسيوم بامب push calcium ion on vesicle to discharge its contents and allows the acetylcholine to reach the muscle in the plate. هيغير ايه؟ هيغير البرميابيليتي. يبقى الصوديوم ions move from outside to inside. تغير state of polarization into depolarization. يبقى ايدي اقدر اعملها كده دلوقتي. لكن الريلاكسيشن انه هو عايز اشيل الاسيتايل كولين باي ذا كولينستريز انزيم، وده بيعمل لي بريك داون ذا اسيتايل كولين انتو كولين اند اسيتيت افتر بيرفورمينج اتس فانكشن. الحقيقه هنشوف كده سؤال، نبص كده نشوف الاجابه. السؤال هنا بيقول لي give reason for each of the following: the structure of accumulated lactic acid in the muscle after short time from its function. طبعا لما بيحصل ان المسل تعمل anaerobic respiration بيبقى فيه لاكتيك اسيد that leads to muscle fatigue. بس اللاكتيك اسيد ده مجرد ما يوصل اكسجين يحصل له اوكسيديشن، يبقى بايروفيك اسيد تاني يرجع البايروفيك اسيد يدينا اي تي بي ويبقى ما عندناش مشكله. لكن لو في شورتج اوف اي تي بي هنوصل لحاله كده بنقول عليها ماسل سبازم او ماسل كرامب. ان شاء الله نعمل ريفيجن كده كبير الحلقه الجايه ان شاء الله على الجزء بتاع شابتر 1، وهنعمل كويز برضو اول حلقه على شابتر 1 نشوف الدنيا اخبارها ايه اخر الحلقه. شكرا لحضراتكم، ان شاء الله نتقابل الثلاث الجاي في نفس الميعاد. الى اللقاء.